أعداء الجزائر اليوم بالأمس كانوا تقريبا مخفيين، اليوم ظهروا الإعلام، الأمور واضحة، أشكون اللي مع الجزائر وشكون ضد الجزائر. موش الجزائر كنظام ولا ضد الجزائر. نقلقوا كثير من الناس سياستنا بنظامنا بالمراحل اللي فتنا عليها اللي كنت نذكر فيها من العشرية السوداء. اليوم حاولوا حتى يحيوا هذا الجانب هذا.